من العجله، الهدف فسخ العجلة ونزل من العجلة ودخل جوا للغرفة مالته. انتم باشروا بالمداهمه، باشروا. انت راصد تحركات الهدف، صحيح؟ باشروا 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 باشروا. انت هاي السيارة ادري بيها، انا متابعها من اجت وتابعتها وين تنقلت ومنو جابها، جابها سلمها لك وتنقلت من عده اشخاص في يوم واحد. فانت ما يفيدك النكران، استلمت من عنده السيارة. استلمتها. زين، من استلمت السيارة سلمك وياها. بس السيارة؟ بس السيارة. استلمت من عنده السيارة، بعد ما استلمت السيارة وين توجهت بيها؟ توجهت بيها السيدي. طلعت فسخت وطلعت الغراض من عندي، طلعتهم كلهم لو قسم وبعد قسم؟ لا سيدي، طلعت اول فتحت اول كتمه. ايه. طلعت كيسين. يعني هسه اذا اروح نلقى كيسين نطلع ايش بيهن ذني؟ سيدي بيهن احسن. كنت تدري بيهم مو؟ اي سيدي. تاخذني تقوم تاخذني هسه عليك. صار واضح؟ دليني بيهن وين باهن هنا بالجراج وين بالسيارة بعدين ما طلعت. ماشي سيدي. حاطين هنا حاطين اغراض؟ اي سيدي. هاي الجنطه حاطين هنا؟ اي سيدي. شنو هاي الغراض؟ يعني لاحظ شنو هي؟ احزمة سيدي. شنو هي؟ احزمة ناسفة. أحزمة ناسفة؟ بارك الله بيك، تم تحديد أحزمة ناسفة، وجه لي الجهد الهندسي خليه يفكك هنا. وجه لي الجهد الهندسي، بارك الله بيك. هذا العمل الذي أنجز بعد عناء طويل وسهر الليالي وبعد التحري والتحقيقات التي أنجزت من قبل ضباط ومنتسبي مديرية الاستخبارات العسكرية من أجل حقن دماء الناس الأبرياء.